مرحبا، كيفكم؟ اليوم رح نعمل تشيز كيك جناش الشوكولا. طحنت 350 غرام بسكويت سادة بمحضرة الطعام وضفت عليهم 200 غرام زبدة مذابة. رصيتهم بقالب التشيز كيك وحطيتهم بالثلاجة لمدة نصف ساعة. للطبقة الثانية بالخفاقة حطيت علبة جبنة كريمية، علبة قشطة، ضربتهم مع بعض شوي وضفت فوقهم كباية كريمة خفق باردة. إذا ما أنا موجودة عنا كريمة الخفق بنحط نص كباية كريمة بودرة مع كباية مي باردة مسقعة، بنخفقهم مع بعض منيح لحتى ناخد قوام كريمي. بنحط فوقهم معصرة حامض. إذا عم تعجبكم فيديوهاتي اعملوا اشتراك بقناتي اليوتيوب واعملوا مشاركات لمنشوراتي. على جنب بنحط نص كباية مي سخنة مع معلقتين من الجيلاتين الشفاف، ذوبتهم مع بعض منيح بواسطة المصفى، فضيتهم فوق الخليط، مزجت المكونات مع بعضها وضفتهم فوق طبقة البسكوت. ساويت الوجه، حطيتها بالثلاجة أقل شي 6 ساعات، بعدين شلتها وزينتها بجناش الشوكولا مثل ما موضح بالفيديو.